السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو اليوم إن شاء الله راح نفرقوا ولا نديروا الفرق بين أنواع السعلة أو لاتو. كما نعرفوا في الوقت هذايا تكثر السعلة عند الأطفال، والسعلة هذه تختلف من الأطفال الرضع حتى الأطفال الكبار في السن، وعندها أنواع كثيرة وكثيرة. اليوم راح نتطرقوا للأنواع الأكثر شيوعا في هذه المرحلة. اولا نبداو بلاتو اليرجيك او السعاله تاع الحساسيه او السعال للحساسيه. كيفاش نعرفوه؟ السعال تاع الحساسيه هذيا الطفل كي ينوض مع الصباح يعطس، يكون عنده عطاس، عطسه زوج حتى 3 عطسات متتابعه. كذلك تلاحظي باللي الطفل تاعك يحك الوجه تاعو، يحك عينيه، يحك الانف تاعو، يحك حتى وذنيه. وتكون كذلك تتابع للسعلة تكون ناشفة، أو دي كانت تاع لاتو تكون هكايا متابعة وتكون ناشفة وما تكونش كاينة حمى. وهذه الأعراض هذه تزيد سورتو مع الصباح كي ينوض الطفل من الفراش، كي يشم البرودة هذيك تاع الصباح، أو تكثر ثاني كذلك في الليل كي يدخل في فراشو تكثر عليه هذه السعلة. هل تستوجب الذهاب إلى طبيب إذا كانت الأعراض مزعجة ولا متتابعة ولا دائمة؟ من الأحسن زيارة الطبيب. والأسباب تاوعها كاين بزاف الأسباب الحساسية كما نعرفو كاملة. عندنا الحساسية للبرد أو للرطوبة، الحساسية للغبار، الحساسية للبولين اللي نوجدوها أكثر في الربيع، الحساسية للصوف. كاين أنواع كثيرة، الحساسية طفيلية الفراش أو لي زاكاريا ولا تاع الغبار. العلاج تاعها كيفاش يكون؟ العلاج ننصحوا دائما الأمهات بالتصرفات السليمة، أو نحو لي برودوي أليرجين هذوما اللي ما يحملهمش الطفل تاعها. مثلا إلا كان يرقد على مخدة تاع الصوف تبدلها بمخدة تاع لاوات، إلا كان يتغطى بالكوفيرطة نحوها له، ولا لا كوفيرتور نبدلوها له بلاكوات، ولا دير الأم درا تحت لا كوفيرتور هذيك باش وجهه ما يقيسش لا كوفيرتور. إلا كان عنده الغبار من الأحسن تمسح الغبار بصفة يومية ودورية. إلا كان عندها الغمال من الأحسن تبدل البلاصة تاع الصغير تاعها، ديرو وين جهة وين ما كانش الغمال، من الأحسن تمسح الغمال هذاك، تهوي البيت، تهوي له فراشو. المهم تسيي قدرت تنحي المسببات الحساسية. وفي بعض الأحيان نلجؤوا إلى العلاج الدوائي اللي هو مضاد الحساسية أو مضاد الهستامينات، اللي نمدوه مدة معينة. مثلا في الوقت الشتاء نمدوه، كي يدخل علينا الصيف ولا في نهاية الربيع نحوه. هذا بالنسبة للنوع الأول. بالنسبة للنوع الثاني وهو لاغيجيت أو العوية كما نقولوا لها بالدارجة تاعنا. العوية هذه وشنو هي التهاب الحنجرة أو التهاب اللارينكس اللي يكون سببها في أغلب الأحيان فيروسي، في بعض الأحيان تكون مصاحبة للحمى. كيفاش نعرفوا هذه اللارنجيت؟ الطفل كي يسعل نورمال، وفي الزفير تاعو تكون هذاك الصوت تاع السعلة الخشينة، نقولوا حنايا ومبحح، سعلة مبحة. وكاين وين تتواصل الليل كامل مع الطفل، ولا حتى مع الصباح كي ينوض بها. هنايا لازم على الأمهات يدوا ولادهم الاستعجالات الطبية، وين لازم يديروا لهم لي سيانس دايغوسول، وحتى وين يسحقوا حقنة اللي تنحي لاتو أو تنقص من هذه من السعلة هذه، لأنها في بعض الأحيان عندها مضاعفات خطيرة تقدر وين بعيد الشر تلحق حتى وين تسبب انتفاخ كبير على مستوى الحنجرة، وين تغلق المجاري التنفسية،
وبالتالي تسبب قصور تنفسي عند الطفل، وين تلحق على الحياة تاع الطفل تاعنا فتكون في خطر. لهذا من الأحسن نوصي الأمهات لما يبدأ الطفل تاعك عنده لسين أو الأعراض الأولى من هذا البحة أو العواية أو لارنجيت، توجهي به لأقرب مستشفى يوجد في المكان اللي تكوني تسكني فيه. هذا بالنسبة للارنجيت. عندنا لا برونشيت دونتير ولا لا برونكيوليت. لا برونكيوليت وشنو هي؟ يقول لك السعلة والرحروحة تاع الأسنان. اون جينيرال تجي عند الأطفال نقدروا نقولوا من 3 أشهر 4 أشهر فما فوق. كيفاش نعرفوها؟ طفل يبدا يريق، يكون عنده فمو يسيل، يقول لك هو يريق بزاف، يحك فمو، تجي هذه الرحروحة كي تحط يدك على صدره وتحسي بالرحروحة. في بعض الأحيان تكون مصاحبة للحمى، وساعات ما تكونش كاينة حمى. وهذه وشنو هي التهاب الشعيبات الهوائية بفيروس. في بعض الأحيان تكون التشخيص تاعها سهل وبسيط والعلاج تاعها يكون سهل، لكن في بعض الأحيان تستوجب تدخل طبي، وين الطفل تاعنا يكون يسوفري أو تكون عنده انسيفيسونس ريسبيراتوار ولا ديتريس ريسبيراتوار. كيفاش نعرفوا لا ديتريس ريسبيراتوار عند الطفل تاعنا؟ نشوفوا عند فمو تصيبيه زرق، فمو يكون زرق، داير على فمو يكون زرق. نشوفوا الفتحتين تاع الانف تاعو يتحركوا، ولا تكون فيهم شغل نبضات قلب في الفتحتين تاع الانف تاعو. عندك الحفره هذه لهنايا تصيبيها تدخل كذلك تحت القفص الصدري تاعو او تحت العظمات تاع القفص الصدري السفلى تصيبيهم يدخلوا. كذلك التنفس تاعو يكون سريع، تصيبي البطن تاعو يطلع ويهبط. هنايا تعرفي باللي الطفل تاعك عنده ضيق في التنفس، هنا لازم توجهي به لأقرب طبيب، وين يسحق بالك دي سيونس دايغوسول، ساعات نديروا لهم حقنه، وبعد ما يخرج من المستشفى لازم نديروا له يكمل بالدواء تاعو. واش كاين ثاني؟ كاين لازم او الذيقه كما نقولوا احنا بالعاميه او الربو هو السعلة تكون مصاحبه مع تصفار او صافير. تقدر تسمعوا بالاذن فقط، او تقدر كي تديه للطبيب الطبيب يشخصوه بالسماعه. كيفاش نعرفوا بلي الطفل تاعنا عنده ربو؟ تشوفي الطفل تاعك اون جينيرال في النمو تاعو ماهوش طبيعي، تصيبيه دائما نقليل دائما مشيان، ما ياكلش مليح، دائما عنده الضيقه في التنفس كما قلت لكم. عندكم التصفار، النهجه هذيك البطن تاعو يطلع ويهبط، تحت القفص الصدر تاعو يدخل الفراغ هذه او الثقبه هذه اللي جايه تحت الرقبه تكون ثاني تصيبيها تدخل. وكاين بعض الاولياء على كل حال الله يهديهم كي نمدوا لهم الدواء، ولا كي نقولوا لهم الطفل تاعكم عنده مشكل تاع الضيقه، شغل ينصدموا. وكاين كيما احنا شحال من خطره نفهموا الاولياء كاين نوع من انواع الضيقه كيما نعيطوا حنايا لازم انفونتيل ولا لازم دو نوريسون، يلحق عند الطفل يلحق 4 سنين 5 سنين 6 سنين ماكسيموم، وكان يتبع العلاج تاعو راهو يبرى. حنايا غير نبداو نفهموه بلي لازم له البومبات ولا لازم له الدواء بلي بومب، هذوك البومب الزرقاء والبومب الحمراء كيما نقول لهم احنا بالعاميه. يقول لك لا وما نقدرش نمدها له، ودوك يوالفهم وما نقدرش نحبسهم لو بلوتار، وما على بالوش هو بلي هذا علاج باش راح يدوم. يا ربي يشد له 3 سنين 4 سنين، كاين والله غير يديروهم برك في الفتره تاع الشتاء يلحق عليهم الصيف ينحوها ويحق عليهم الخريف وشتا ما يعاودش تحكمهم لا كريز هذيك. لهذا نوجه النداء لما الطبيب المعالج يعطيك وصفة طبية اللي فيها البومبات،
ديروا العلاج، نديروا العلاج، ما كانش حاجة اللي نقولوا زعما إنه يوالف البومبا ولا لا وكذا. كي يكون ربو راهو ربو، كي يكون سعلة عادية سعلة عادية. طبيب ماهوش مهبول الطفل تاعك ما يسحقش البومبا هو يروح يعطيلو بومبا، وهذه في المصلحة تاع الصغير تاعكم. لازم دو نوغيسون ولا لازم عند الرضيع إلا ما تعالجش وقته راح يبقى معاه طول حياته. باغ كونطخ كان نتبع الدواء تاعي في تاع الصغير تاعي يتبعو كيما قالك الطبيب، يقدر يلحق 4 سنين 5 سنين ويحبس قاع يتينا البومبات هذو. الذقة كيما قلت لكم هذه تشبه في لحد ما كيما لا برونشيدونتيغ ولا لا برونكيوليت، وشنو بصفة متكررة. احنا الأطباء نقولوا أكثر من 3 خطرات تجيك لا برونكيوليت نعتبروها كذقة أو كربو، ونعالجوها بهذه الطريقة كربو أو كذقة حتى يلحق الطفل كما قلنا 3 سنين 4 سنين. ودائما تكون زعما كي يكون طفل عنده حمى ساعات تكون مصاحبة للحمى وساعات ما تكونش كاينة. وكي تكون مصاحبة بالحمى هنايا لازم يكون العلاج بالليزونتيبيوتيك أو المضادات الحيوية، بالإضافة إلى الكورتيزونات والأدوية الموسعة للشعيبات الهوائية باش يقدر الهواء يدخل للشعيبات الهوائية والطفل ما يبقاش يسوفري. كذلك هناك نوع تاع لاكوكليش أو لاتوكانتوز أو السعال الديكي اللي الحمد لله بفضل التطعيمات أو لي فاكسان راهو بريسك منعدم. ما ناش نلاحظوه، كاين قليل 1% ولا 1 في الألف وين يجينا اللي يكون التطعيم تاعو ماهوش بشكل منتظم ولا ما دارش قاع التطعيم، وهذا نلاحظوه في المناطق النائية بكثرة. وين يجي طفل يسعل بطريقة متتابعة وما يحبسش يلحق حتى وين ينقطع فيه النفس. والكوكليش كما نعرفوا هو كذلك مرض فيروسي أو التهاب فيروسي للشعب الهوائية، وتدخل تاعو عنده بروتوكول سبيسيال اللي نعالجوا به السعال الديكي. ان شاء الله في فيديو اليوم تكونوا استفدتوا، ونلتقي ان شاء الله في فيديوهات قادمة مع إرشادات طبية هامة ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.